الرحيم. ياسف حمزة، المرتبة الاولى بعد 6 جولات، واش التحضيرات تاعكم بالنسبة للديربي ان شاء الله؟ بسم الله الرحمن الرحيم. التحضيرات، نظن باللي match صح، match capital، match derby، الناس كاع تستنى فيه، mais pour nous رانا نبريباريو هذا الماتش هذا normalement du monde كي هذا الماتش كي البقية تاع les matchs الاخرين، c'est des matchs تاع championnat، 3 points. On travaille pour améliorer notre niveau. رانا en début saison، six matchs، c'est le septième match هذا مع le derby. ان شاء الله نحضروا في ظروف جيدة ان شاء الله ونكونوا في الموعد ان شاء الله. يوسف، نشوفوا الموسم هذا باللي راهو استرجع المستوى تاعو، راه يقدم في مباريات لاباس بها الحمد لله. واش هو السر تما تاع المستوى تاع الموسم هذا؟ ما كانش سر كبير، السر هو الخدمه، تخدم، la volonté، المعاونه، surtout المعاونه تاع le staff technique، المعاونه تاع les joueurs اللي تلعب معاهم، surtout ما نساوش كاع le poids الكبير اللي رفدوه كاع les supporters كاع كيعاونوا في ال terrain. هادشي هذا يزيد يفرح joueur ويزيد ينكوراجيه، وهذه هي l'entraide، هذه هي المعاونه بارك الله. ياسف يكون حاضر ان شاء الله في الديربي، ان شاء الله ما تكونش. والله يا ربي.